بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قرأ بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ وربك الأكرم إلى ربك الرجع كلا إن الإنسان ليطغي إلى ربك ارجعي.